سلام بنات، نتمنى تكونوا بخير نتوما كتشوفوا هذا الفيديو. بالنسبة للفيديو ديال اليوم غنهضروا على فيتامين سي. كنا كنعرفوا ان فيتامين سي مهم للبشره بزاف، كيوحد لون البشرة، كيعطي النضارة، كيحميها من التجاعيد، كيزيد في الكولاجين، كيحيد les taches وبزاف ديال الحوايج. ولكن صعيب اننا نلقاو فيتامين سي يجينا مع البشرة ديالنا، يكون التركيبة ديالو مزيانه، الجودة ديالو واعرة، المكونات ديالو مزيانين. فهذا جبت لكم فيتامين سي ديال Sesderma. انا ما استخدمتش مرة ولا جوج، راه كيف كتشوفوا انا باديه في العلبة الثانية. هاد فيتامين سي هذا الثمن ديالو غالي شوية، داير 450 درهم، ولكن راه زوين بزاف. هاد الفيتامين سي كيصلح لجميع انواع البشرة، الدهنية، المختلطة، العادية، وبالاخص البشرة الدهنية، حيت انا البشرة ديالي دهنية ما كيليقش ليا كاع les vitamine C. ما كينوض حبوب، ما كيتلصق، ما كيخليش الوجه يبان زرق، بالعكس كيعطيك نضاره الوجه ديالك، كيوحد لك اللون ديال البشرة، كيخليها مشدودة وفيه ترطيب. يعني البشرة ديالك كترطب، ما كتحتاجش اصلا ديري فوق منه شي كريم مرطب ولا شي حاجة. وبالنسبة لطريقه الاستعمال فهي مهمة بزاف، وممكن تستخدميه صباح وعشية. بالنسبة لي انا كنستخدمه غير في الليل، حيت كنديرو نهار ونهار لا، حيت كنستخدم produit ات اخرى اللي غنهضر لكم عليهم من بعد. تغسلي وجهك مزيان ودهنيه، ديري 3 نقيطات على الوجه ديالك ودهنيه غير بشوية باش ما يبقاش لك في يديك، البشرة هي اللي تمتصو صافي. ولكن الصباح ما خاصك تفيقي لابد تغسلي وجهك، ما خاصوش اصلا الشمس تشوفو direct، يعني خاصك ديري l'écran ولا خرجتي ولا شي حاجة باش تحافظي على النتيجة. واهم حاجة اللي كنأكد عليها على اي produit استعملتوه، لابد تبعدوا على الشمس، وبالتالي خرجتوا ديروا l'écran وجهكم، حيت الشمس هي اللي كتخلي اي produit استخدمناه ما كيبقاش ال résultat ديالو زوينة على البشرة ديالنا. فضروري انكم تستخدموا l'écran. وهذا ما كان، نتمنى ان la vidéo استفدتوا منه. ما تنساوش انكم تخليو لي like وتشاركوا في القناة. بسلامه.